السلام عليكم. شوفوا ليا التفشفيش وهذا الجمال هذا. اجيو نحضروه مجموعين. واحد ال bol نديرو واحد 3 البيضات يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، غنزيدوهم واحد الكاس ديال السنيده ونحركو كلشي مزيان حتى يذوب لينا داك السكر. ما تنسونيش من ال partage ديالكم و les likes، هكا كتشجعوني ديما نبقى نصور لكم الجديد. بعد ما كتذوب لينا السنيده نزيدو واحد الكاس لاروب ديال الزيت نباتيه، نزيدو واحد شوية د الملحة ونحركو. من بعد غنضيف واحد 2 معالق صغار يكون عامرين مزيان ديال القشور ديال الليمون اللي عسلتهم. الا بغيتو الطريقة خليوها ليا في les commentaires، الا ما عندكمش بلاش. غنديرو واحد 2 معالق يكونوا عامرين مزيان ديال الكاكاو مر، وغنزيدو واحد الكاس ديال الماء من الروبيني. صافي غادي نحرك. غادي نزيدو les pépites chocolat ولا اللي متوفر عندكم، يقدر يكون غير الشكلاط تقطعوه مزيان رقيق وديروه اللي عندكم، ما بغيتوش بلاش. انا غير باش نزيد نركز هذاك le goût ديال الشوكولا. ومن بعد غنبقى نزيد الدقيق بالتدريج حتى يتجمع ليا الخليط، ونزيد واحد 2 خمارات. صافي وكنبقاو نزيدو الدقيق بالتدريج حتى كيتجمع لينا الخليط، وكيكون القوام ديال الخليط بهذا الشكل هذا. غادي نجيبو ال moule اللي غنطيبو فيه الكيك، ندهنوه بالزيت ولا بالزبده، نرشوه بالدقيق ونكبو فيه هذاك الخليط ديالنا. نضربوه واحد 2 ضربات بهذه الطريقة باش هذوك الفقاعات اللي كيخسروا الكيك يكونوا الوسط يطلعوا لينا الفوق. بعد ما كنخرجوا الكيك ديالنا من الفران كيكون طاب وهو سخون، كنسقيوه بواحد الكاس ديال نيسكافيه مع الماء غير من الروبيني. نزينوا الكيك ديالنا باش ما بغينا. انا هنا زينته بزبده اللوتس اللي صايبت معاكم، وكنرش عليه ال vermicelle من الفوق، وبصحه والراحة.